لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. أوه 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 أوه. السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. اليوم بغيت ندير معكم عندي طلبية، عده طلبيات تاع زواج وخطوبه. غادي نديرو عده وصفات تاع الصابلي دروك تاع كاطو. غادي نبدا لكم بالوصفه الاولى اللي هي صابلي الزواج ولا الخطوبة. انا شريت هاد les gaufrettes هادو، اختاريت هاد le motif تاع les mariées فيه هاد le rose خاطر thème تاع عروسه. غادي ندير له، شريت له ثاني le cadre تاعه، شريت له le cadre ها هو، وهاد l'emporte-pièce باش نعبروا على الكادر هنايا، خاطش هذا تشوفوا هاد le cadre جاي ovale، لازم تبعوا له، ماشي الكادر في جهة والحبه تاع كاطو في جهة، لازم تبعوا ال motif. هاد l'emporte-pièce ovale يجي مع هاد ال cadre ovale كيما راكم تشوفوا. اليوم تاني غادي نديرو معكم، جاوني بزاف بزاف تعليقات في صابلي تاع المولد الجديد تاع اللي درته ال thème تاع الولد على تلوين الشوكولا. اليوم تاني ان شاء الله غادي نلونو مع بعض الشوكولا ونوري لكم المراحل بالتفصيل. نبداو ان شاء الله. هاد الصابلي غادي نديره بنوعيه جديدة، غادي ندير له النكهة بحال حلوة الترك، حلوة الترك ولا الشامية ولا كل واحد كيفاش يقول لها. عندنا فيه 500 غرام تاع مارغرين، فيها زوج حبات بيض كاملين، مغرف صغيرة vanille، كاس متوسط تاع سكر، كاس عادي، خاطش تاني جاوني التعليقات يسقسوني على السكر ناعم ولا السكر العادي. كي نكونوا نخدموا طلبيات ما يخرجناش باش نخدموا بالسكر الناعم، لازم نخدموا بالسكر العادي، خاطر كون نخدموا تجي تنقى منا غالية. نخدموا بالسكر العادي، بصح l'astuce تاع الاخر ناجح الوصفة هي نخدموا مليح مليح الدهان مع البيض مع السكر حتى يذوب لنا السكر يولي لنا une crème. هذا بالنسبة للشيرات اللي راهم يخدموا في ماكيتات في البيت الطلبيات. نبغي نعطيكم كاع les astuces والافكار تاوعي، ان شاء الله ما نبخلش عليكم كاع. انا خدمت عده سنوات، سنوات طويلة تاع الحلويات وعندي خبره فيهم. عندنا هاد الفنجان هذا تاع مايزينا، شوية la levure كيما قلت لكم ما نكثروش la levure و la vanille، ونلمو بالفرينه. تاني باش نلصقه غادي نلصقوه مع بعض، ندير له ال confiture مع حلوة الترك. غادي ندير لكم انواع ان شاء الله جديدة، كل مرة ندير لكم حاجة جديدة. يعني نبداو بسم الله. الحاجة الاولى كما العادة الصابلي نخدمو، نفرغ المارغرين تاعي هنا طرية بدرجة حرارة الغرفة. كي نبغوا نخدمو خواتاتي، نبغي نعطي كاع les astuces باش تنجح لكم الوصفة. البيض ما يكونش من الفريجيدير، تخرجيه يا الصباح يا البارح في الليل. والمارغرين كيف كيف، كي تكون جامدة غادي تغبنك وما تخليكش تخدميها pommade، surtout لا ما استعملتيش ال batteur. يعني انا نفرغ الدهان تاعي ونعاود نولي نزيد البيض والسكر كما قلت لكم سكر عادي وال vanille، ونخدمهم مع بعض. هذا نكملو، ندير مغرف صغيرة تاع vanille ونكملو المراحل، نخدمهم مليح مليح ونكملو. دروك نزيد زوج مغارف تاع حلوة الترك اللي قلت لكم عليهم، بعد ما خدمت مليح en pommade الخليط تاعي تاع البيض والدهان نزيد la maïzena، نزيد شوية تاع la levure،. الفرينة تاعي غير بشوية. بشوية ونلم. هاهي العجينة تاعي لميتها، هي مطريه ما ناشفة. نديرو حساب ثاني الفرينة كي نرشوها في سطح العمل. دوك نغسل يديا ونعاود نولي نطبعوها. نرش سطح العمل الفرينة باش كي نجي نرفده ما يلصقليش. راني دايرة حسابي ما نشفش الفرينة العجينة مليح مليح باش تجيني نيشان مع الحل. ونطبع كيما هكا رقيق شوية. نحاول كي نرفده ما نقعدش غير نميل فيه باش ما تعواجليش la forme. نكمل بهذه الطريقة ونطيبه ونعاودو نولو. ها هو الصابلي تاعي طاب، ها هو لصقت حبه فوق حبه هنايا درتهم، حكمت حلوة الترك خلطتها مع المربى تاع les fraises، خلطتهم مع بعض حتى ولوا liquide. حلوة الترك مع ال confiture تاع les fraises. وها هو الصابلي تاعي طايب دروك، ها هو كيفاش جا. ايا نديرو كيما هكا. هذه نعرف بلي كاع البنات يعرفوا يلصقوا الصابلي ويعرفوا، انا باغي نوريكم غير الفكرة. ها هي لصقوا حبه فوق حبه، من بعد بال confiture، confiture وحده درت le tour confiture تاع les fraises، ندير le tour بال pinceau ونفوته في الكوكاو. نجيب الكوكاو نسيت ما جبتهش هكا. لصق مليح le tour كيما هكا، حبه فوق حبه كيما قلت لكم. اللي لداخل درت له حلوة الترك وال confiture، بصح le tour درت له غير confiture وحده. صاي نتمنى راه تكون الفكرة واضحة. معليش نعاود نزيد لكم حبه وحده اخرى. هنايا لداخل حلوة الترك وال confiture مع بعض، le tour ديروا غير confiture وحده تاع الفراوله تاع les fraises. نتيا le choix تاعك ديري les fraises ولا مشماش، ولا كاين تاع cerise راه يباع، كاين le goût، هادو حوايج تاع goût نجمي تبدلي، ما راهيش science exacte، علوم دقيقة. هذا الحلويات وهذا الطبخ فن، كل واحد يدير اللمسة تاعه الخاصة به. كاين صح الوصفات اللي ما يتبدلوش كيما الوصفات العالمية، كاين حوايج، بصح كاين حوايج نقدروا نغيروا فيهم. ها هو شوفوا كيفاش يجي بنين بحال الترك، روعه. ان شاء الله تجربوه وترجعوا لي في les commentaires. ال gaufrette تاني le même cas، وريت لكم كيفاش قطعته في صابلي تاع النفاس. غير هذا غادي درت له شوية هنايا تاع la confiture ولصقته هنا في الوسط، ماشي حاجة. دروك نفوتو الحاجة المهمة اللي سقسيتوني عليها وسالتوني بزاف بزاف عليها في les commentaires، هي كيفاش ندوبوا الشوكولا. دوك نوريكم كيفاش. انا راني شاريه اليوم chocolat blanc، هذه فيجيكاو، هذه دادا ابيض، ها هو chocolat blanc، ها هي باينة كاع. انا مداري تاني نستعمل الوجدان تاني bonne qualité، الوجدان تاني تخرج لك top، اللي موالف نستعمل بيها. دروك راني دايرة ال bain-marie تاعي الماء وكاسرونه فوقه، الطاوه تكون ناشفة ما فيهاش قطرة تاع ماء. انا كنت غسلتها باش ما نديرش فيها direct، حميتها فوق النار باش تروح لها كاع دوك الاخر ندا تاع الماء، باش نتاكد باللي الكاسرونه تاعي ما فيهاش حتى قطرة تاع الماء. نقطعها كيما هاك، ما نديروش كاع كيما هكا morceau كبير ونخلوه يذوب يذوب وهو على النار تخسر، لا، نقطعوها des petits morceaux. لازم خواتاتي تبعوا هاد les astuces، خاطرش الشوكولا واعرة بزاف وتخسر. كاين يقول لك تدويب الشوكولا ساهل، بالعكس يليق له les astuces باش تنجح لنا ان شاء الله الوصفة ويخرج لنا الكاطو تاعنا bien fini. شوف هاني فتتها، نديرها في ال bain-marie تذوب. شوفوا كي يغلي ال bain-marie يبدا يدير هذوك الفقاعات، نقص النار ونخلي الشوكولا تاعي تذوب. مين نشوفها بطات بزاف في الاخر نقلعها à côté، نذوب ونردها كشغل نهود لها la température، درجه الحراره، خاطرش زعما في القاعدة تاعها ما لازمش dépasser 40 degrés. يليق اللي عندها ترمومتر احسن، نتمنى ان شاء الله نشريه. الترمومتر يعطيك درجه الحرارة يخبرك بها احسن. اللي ما عندهاش تبع هاد les astuces كيما انا، دائما نعس روحي كي نشوف درجه الحرارة راه يغلي بزاف نقلعها على جهه، نهود لها درجه الحرارة ونعاود نرجعها، خاطر كاين بزاف يقول لك بلي chocolat blanc تخسر لي. هذه هي ماشي غير chocolat blanc، تا noir كي نخلوها بزاف بزاف فوق النار تنحرق لنا وكي شغل تنحل وتتفتت ونقولوا la qualité تاع الشوكولا ماشي مليحة. ال défaut راه فينا ماشي في الشوكولا. دروك راها انواع عندها جوده، ماهاش كيما بكري كاين هذيك la pâte à glacer تاع البايط ولا لا، هذه bonne qualité موالفه نخدم بها. وانا دروك انا غادي نستعمل هذا الكادر، عندي غير واحد، ما نروحش ندوب quantité كبيرة تاع الشوكولا ونحصل تقعد تجمد لي وندوب غير بشوية، ندوب ونتجمد ونحط الاخر تاعي ونعاود la deuxième fois. ما نقعدش غير ديك الشيكولا نعاود فيها ونعاود فيها حتى تخسر لي. هاد les astuces على خاطركم عاودت لكم بالتفصيل الممل باش خواتاتي تنجح لكم الوصفة. يعني ندوب الشوكولا. انا عندي هنايا هاد le colorant هذا شريته 20 دينار 2000، ها هو. ما نشرو جيل تاع شوكولا غالي ما والو، غير هذا ونعرفو كيفاش نخدمو به. دوك ندوب الشوكولا ونخلط ال colorant قدامكم. الشوكولا تاعي دابت. دروك كي نرفد ال bain-marie نمسح باش ما يقعدش عندي الماء، نلونها ال colorant. ها هو ال colorant غادي نديره un rose clair. نخلط مليح. نزيد شوية. خلط مليح حتى ينحل مليح هذاك ال colorant. نحل كاع هذوك الحبيبات تاع ال colorant مليح مليح. ها هي الشوكولا ما تفسد ما والو. ها نزيد شوية، نقعد غير بشوية نزيد colorant حتى نتحصل على اللون اللي راني باغيته. ها هو un rose clair. ها هي الشوكولا ما فسدت ما والو. ها هي هكذا كيما هي. خلط مليح. نبدا نعمر في الكادر تاعي le tout. تبغي ديري في poche ديري ولا بالمغرف كيما بغيتي. ما نخليش هنا في الوسط، نمسح من بعد باش كي نجي نديموليه ما يجونيش فيه الزوائد بزاف. هكا تاع الشوكولا، من بعد ديروا la finition التالية. ها هي الشوكولا تاعنا ديموليتها، ها هي les cadres. نسيي نقل لهم هاد الزوائد، ما خلوش الشوكولا في يدنا خاطرش بحرارة اليد تذوب. دروك غادي ندير لها هاد ال nacré، كاين نص غادي ندير لها هاد ال nacré كيما هاك، ونديرو لها هاد la brillance باش يجي يبري. كما قلت لكم ما نخلوش الشوكولا في يدنا باش ما تذوبش. كاين اللي غادي ندير لهم هاد ال brillant هذا doré، هذا غادي ندير في هادوك كي شغل كي العيون، غادي ندير لهم شوية تاع doré. هذا ملون liquide. زيدوه اللون كيما هكا. دروك ندي الكادر تاعي كيما هاك، ندير له شوية شوكولا في le tout باش يلصق لي فوق الحبة كيما هاك. يعني نزيد لكم حبه واحدة اخرى. دي الكادر ندير له شوية شوكولا هنايا في le tour. ونديره فوق الحبة. ها هو كيفاش يجي. نزيدو نديرو له les caissettes هكا، نحلو شوية باش نحط الحبة هكا. ها هو كيفاش يجي. هاد les coffrets شريتهم من عند المحل تاعنا اللي نشري عليه انا دائما العيد رفيف، عنده كاع les motifs، راه جايب شحال من هاد ال coffret هذا، ماشي غير هاد تاع les mariées تاع الخطوبة تاع، راه جايب بزاف les motifs. نتوما شوفوا اللي يعجبكم. انا جبت هذا فيه شوية le rose على خاطر تاع عروسه، وانتوما شرو اللي يعجبكم، كاين كلشي عندنا هنايا. هاي ان شاء الله تعجبكم الوصفة، وإلا عجبتكم كما العادة j'aime la vidéo ودعموني وشجعوني، دائما نقولها لكم. واللي ما اشتركش ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يشترك، واللي راح تشوف في la vidéo تاعي الاول مرة ان شاء الله تاني تشترك معايا وتدعمني وتواصلوا معايا على صفحتي في الفيسبوك. والسلام.